السلام عليكم les DZ ومرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم Planète Motors اللي تجيكم كل خميس هاد الوقت. العدد تاع اليوم راح نبداوه مع le test drive d'une RCZ R by Peugeot Sport واللي كان في ولاية تيبازا. RCZ R le coupé sportif راهو حاضر لهنا في ميناء تيبازا وراه حاضر في حصتكم Planète Motors. Premier constat, un mélange entre élégance et sportivité, très moderne et très design. وإذا شفيتو كاين un rétro looking par rapport au modèle précédent. Si on part du côté extérieur, on a des feux avec un fond noir, plus une calandre où il y a un mélange entre le noir et le chrome, un rappel de la marque Peugeot et aussi un rappel, puisqu'on parle de la sportivité, du logo R. Côté latéral, on a des jantes en alliage 19 pouces avec un étrier en rouge, badgé Peugeot et toujours le logo R qui revient. Il est très moderne, il est très design. هادشي اللي يظهر لهنا au niveau du toit où on a un double bombage اللي يهبط حتى la lunette arrière et des arches mat noires. في الجهة الخلفية نلقاو un béquet fixe, نلقاو aussi le logo R qui revient pour rappeler la sportivité et aussi double sortie d'échappement. Parlons de design, parlons de côté extérieur, c'est un design réussi. Est-ce que c'est le cas à l'intérieur? راح نكتشفوا هادشي في الحين. À l'intérieur, عندنا un habitacle qui dégage de la sportivité. هادشي اللي يظهر ولا هادشي اللي نشوفوه au niveau du tableau de bord avec des surpiqûres en rouge, un tableau de bord en cuir agréable à l'œil et au toucher, des sièges baquets qui harmonient entre l'alcantara et le cuir et les surpiqûres اللي نعاودو نشوفوهم et le logo R pour rappeler la sportivité, un autre logo لهنايا au niveau du frein à main, un volant avec des surpiqûres et en cuir aussi. ولتحت نلقاو des pédaliers en chrome كيف كيف pour rappeler la sportivité. Côté confort et conduite, c'est agréable. On a une tenue de route formidable. ونحسوا بالطوموبيل راهي لاصقه في الارض. Si on parle de la suspension, on a une suspension très ferme et très dure et c'est normal. ما نقدروش نقارنوها مع سيارة عادية مادام c'est une voiture de sport. Pour le freinage, on a un freinage avec ABS, bien sûr, présenté avec quatre pistons et de gros disques et des étriers. Et aussi, on retrouve l'ESP. Côté motorisation, c'est du lourd puisque رانا نهضروا على la sportivité. On a un moteur 1 litre 6 turbo THP et qui développe 270 chevaux. On a 330 Nm de couple à 1900 tours minute et une boîte de vitesse à 6 rapports manuels. مقبل تكلمنا على le design extérieur وين قلنا il est réussi. À l'intérieur, on vient de le constater كيف كيف. Côté motorisation كيف كيف, c'est correct. Donc je crois qu'on a fait le tour à bord de cette magnifique et agréable RCZ R by Peugeot Sport. شاهيناز داود الدين استقبلت deux invités, شاب طارق وشوقي سماتي, sur un circuit de karting من عند nos amis de Méga Kart شراقة. Le perdant خلصت عليه mal. يا درا شكون من شوقي سماتي ولا شاب طارق خسر الماعن؟ شوفوا هاد les images. Bien, vous allez bien? لاباس الحمد لله، مرحبا بك. C'est vrai، تعرف عندك تعرف حب les taches بزاف. الخير عليكم، مرحبا بكم في الركن الجديد من حصتكم Planète Motors. Alors اليوم عندنا deux invités. L'invité الاول هو فنان كامل وشامل، un artiste complet, auteur, compositeur, chanteur et musicien. انا نموت على la chanson تاعو تاع ريغي راي، هو الفنان شاب طارق. واش رايك؟ مساء الخير. مرحبا بك. Et juste à côté اللي راهو يصفق هو تاني donc notre deuxième invité. Donc بدا في la radio Alger Chaîne 3 animateur، وحاليا راهو animateur في قناه دزاير TV، وتاني دار في نسمه TV، القناه المغربيه التلفزيونيه، واللي هو شوقي سماتي. مرحبا بكم معنا، يعطيكم الصحه كي لبيتوا الدعوه. Donc باش تتعرفوا انتم nos invités على le concept تاع donc la chronique et nos chers téléspectateurs ثاني، le concept est très simple. انتم donc انا راح ندير لكم une interview حتكون خفيفه وظريفه. Après, vous allez faire une course de karting. من بعد bien sûr راني حنمد لكم une tâche، حنمد bien sûr le perdant une tâche لازم عليه يديرها، il n'a pas le choix، على خاطر هذا هو قانون donc اللعبه. راهم بداو المشاغبين يديروا طوايش، donc نبداو بالعقل برك على les karts. شوفها. بالعقل برك على les karts. طارق وشوقي، حنبداو بعالم السيارات puisque على بالكم بالحصه. لازم نرحم شي بني ادم نرحمو كدمر. كيفاش طارق؟ قلت لها يدبر باش نوضها، راني en panne. لا، مازال شويه، مازال deuxième partie هذيك. Donc نبداو بعالم السيارات. قول لي انت، نبدا بك انت يا شاب طارق، قول لي وشنو هي la voiture d'époque اللي كان ماذا بك انك تملكها؟ La Traction. La Traction. اه. سيتروين. اه. La Traction. شوقي، قول لي شنو هي la voiture اللي ماذا بك اليوم انك تملكها، voiture vraiment اخر عيطه؟ اه، من les nouveaux modèles؟ اه، nouveaux modèles. ما على باليش، y en a tellement دوكا. Par exemple وحده. نقعدوا في الكلاسيك، لا تسمى واحد قادر عليها يقعد في الكلاسيك، يا مرسيدس. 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 La Traction مرسيدس. Alors هو قلت له في البكري وانا قلت له في الجديد. Et justement, parce que علاش par exemple ناخذوا la Traction تاع شاب طارق ولا المرسيدس ديالك، يمشوا كيف كيف، يقلعوا 100 كيلومتر، شكون اللي فيهم توصل الاولانيه؟ كيفاش؟ كانوا les faux moteurs modifiés. Je pense que راهم رايحين يوصلوا للزوج، y a pas de différence. علاه y a pas de différence؟ Y a pas de différence. Parce que نطلقوهم 100 كيلومتر. Effectivement. اه، d'accord. شاب طارق، لو كان par exemple نرجعوا لهاد l'époque هاديه، الاغنيه تاعك اللي كنت غنيتها y a super longtemps, donc ريغي راي، لو كان نقولوا لك est-ce que تغني ريغي راي على طريقه الواي واي، est-ce que qu'est-ce que ça va donner؟ ما معنى الواي واي؟ ما معنى الواي واي؟ واي واي سما كي واحد يتصوت. Effectivement. واي واي. واي واي، bien sûr اللي يعرفوها كامل. Non, non, c'est pas Impossible. Impossible. Est-ce que تقدر justement شوقي يعني تقدم لنا على طريقه الواي واي؟ ها؟ تقدم لنا على طريقه. ولا الكاميرا تاعي هذه هي. ديرها ولا. واي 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 واي، مرحبا بكم في الكارتينغ، واي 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 واي، مع شاهيناز داود الدين، واي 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 واي، وشاب طارق، واي واي. دخلنيش في هذا السؤال يا خويا. قال لك شاب طارق ما دخلنيش في السؤال. عندها دير القره تاعك وحدك ولا نديك معايا يا خويا، ماشي. يعطيك الصحة. Donc نقولوا شوية donc للصغر، قولوا لي est-ce que كنتوا تبيعوا ولا لا لا طارق؟ شنو نبيعوا؟ كي كنت تبيع. Ouais, bien oui, comme tous les gars, comme tous les enfants, oui. وشنو هي الحاجة زعما اللي بيعت عليها، اللي خدت عليها طريحة من عند يمك؟ حاجة vraiment قعدت لك. شبعت صوت بلا ما نبيع. شوقي اللي راهو يضحك juste à côté يعني de toi، قول لي شنو هي الحاجه يعني اللي بيعتها وخديت عليها طريحه؟ اه، مانيش شافي والله ماني شافي. خديت طرايح كيما طارق، خديت طرايح بزاف كاع بهذيك البليغه هذيك تاع السوناطراك. صح، بلاستيك اللي فيها ورده من الفوق. هذيك تاع السوناطراك هذيك. هذيك هي تاع السوناطراك. هذيك اللي تبوجي. دير هكذا وحدها تحيه. Surtout كي تجيك من البعيد وما شغل ما تكونش كاع على البال على الخاطر. هذاك عباك، هذيك البليغه هذيك ال premier drone تاع les Algériens، البليغه هذيك كاع les Algériens يماهم خدمت لهم الدرون. انت راك في الصالون يا في الكوزينه، بصح تخبطك تخبطك، تحير كيفاه تحير كنت. Est-ce que redoublé تو ولا لا لا؟ الباك، انا عاودت ال bac. J'ai refait ال bac aussi. وكيفاش كانت la réaction تاع les parents ديالكم؟ في داركم تولي zéro direct، تكون غايه. Jusqu'à تفوت الباك، نهار ما تربحش صاير la cote تاع كاع. Le parcours ديالك تاع القرايه كاع راح. La chanson وحدي، d'accord، على بالنا بلي راك حايب تقعد وحدك، mais هذه تاع دفنتي. بدلت le titre، طارزون. طارزون، الله يبارك عليك. Donc هذه تاع نقعد دفنتي نحضرها وحدي، هذه ما نجمش نفهمها. غادي نفهمها لك. غنفهمها لك. Très vite, très vite, très vite. كي نموت ويدوني باش يدفنوني، نكون وحدي ولا ما نكونش وحدي؟ نحضرها وحدي. Même s'il y a du monde, mais je serai mort, donc je serai que وحدي. Donc فهمتي، نحضر لها وحدي. ان شاء الله ربي يطول لك في عمرك. امين. شوقي، على بالي بلي انت من عشاق كرة القدم. Non، اللي قالها لك كذاب، اللي قالها لك كذاب. Par exemple الحكم يطرد الجول، واش لازم يدير المدرب باش يجيب جول واحد اخر؟ واحد من les joueurs يولي جول. شوقي، دير لنا grimace. شطارق، دير لنا grimace. Très bien. Alors, وانتم راكم راقدين مثلا مع واحد يشخر بزاف، ي dérange comme pas possible، كيفاش راح تكون la réaction تاعكم؟ طارق مثلا. Ça pourra pas se produire. Ça ne pourrait pas se produire puisque ما تسيبورتيش. Non، نرقد وحدي. ايوا، remarque كلشي ديرها وحدك. Ça pourra pas se produire non plus. Parce que انا نشخر. Parce que انت اللي تشخر. انا نشخر، donc ما نسمعش اللي يشخروا قدامي. انا نشخر. شفنا البارح في les réseaux sociaux وين درت un statut وين كنت contre les personnes ولا ما كنتش satisfait على les personnes qui étaient contre donc لاعب محرز اللي تحصل على لقب donc le meilleur joueur في البطوله الانجليزيه. Donc هادو اللي كانوا يلعبوا البوله بكري ونعقل عليهم، انا تفرجت عليهم، c'était des grands joueurs, le problème ne se pose pas. Faudrait dire que chacun في كل واحد وقته, mais de là à préférer un autre qu'un Algérien يدي هذيك la distinction ولا on n'est pas content pour lui ولا on n'en parle plus d'ailleurs, hein. Avant on le descendait, ça fait un an qu'on le descendait, qu'est-ce qu'il a fait, كبرتوه طلعتوه منا. Aujourd'hui il est récompensé, c'est officiel, il est meilleur joueur de la Ligue 1 en Angleterre. On n'en parle pas. Les choses sérieuses vont commencer maintenant. La course de karting. اللي راهم رايحين يديروها nos deux invités. غادي نقلب انا وكاع باش روحي منها جبت كابوس كيري عليه. باي، بسم الله. غادي نديرها فوق الدايره الشكاره البيضاء. ماكلتكم ترعاها ايادي غير امنه. ضربت نزيد نحي. سيارتي اقودها يا رجال. يا ميمة، سيارتي اقودها يا رجال. احنا الربطولك على بالك ما كاش الهربه. صح، هكا بغيت ندير. وين الهربه؟ وين الهربه؟ تنقص ال maximum باش تدور ال virage تاعك هكذا و éviter tamponnage، هذا ما بيناتنا. بيناتكم. هذه باريس، معليش. هذا. سوف أهزمك، سوف أغضبك. عندي الدليل بكلش وبالصوره باللي الشط طارق هو اللي ربح اليوم. شعور تاعي قتلتني سخانه، وكان كان واحد يقدر ينحي لي ال casque، والله غير تعملوا فيها مزيان يا خاوتي. والله اليوم. perdant رايح يدير La vaisselle. Bien sûr, ah oui. بكل روح رياضيه. اه. بكل روح رياضيه. يا ودي بكل روح ايزيسيه كاع الى حبيتي. اه très حيلي bien. برك ال casque هذا ما كان. Très content. اها. Parce que je suis un gagnant et j'aime pas perdre. En tout cas, مبروك عليك. انا هو ال record، انا هو ال record، انا هو ال record، record de la semaine، انا هو ال record. ما كاين، شوف شوف، معليش ما كاين، تربحتني انا. شغل انا شو كاين، انا نستعرف، تربحتني خويا طارق، انا نستعرف ما نكذبش. تا tu as gagné la course عليا la vaisselle. دوكا باقي راك مروح انت، فاهم؟ حنا رانا بعاد. ما هادو ما نهضروش عليهم هادو، انت premier، انا deuxième، mais j'ai le meilleur top de la semaine، le meilleur top de la semaine، le meilleur top de la semaine. اخويا. شوف خويا، ونقبل توري لهم باللي كل صباع بصنعه. والله كل صباع بصنعه، ها. أيوة. كل صباع بصنعه. طرحوا ما يستنى. دروك غادي يكثروا الخطابات، رجال كيفك قلال خويا العزيز. كيفاش؟ واش عم بات نلعبوا les pouces؟ وصح مليح، خسرنا مليح. نلعبوا les pouces ولا كيفاش؟ راهو غاية، راهو غاية. اه مرغون مرغون، غير ما تقلقش روحك انت على جاتك غير دوكا زعما جاتك في الرغوه، خلينا tranquille. شدنا معاك خويا. خلي خلي يا ودي، انت شو commenter برك، درنا commentaire، partager فيسبوك. وصلنا مليح. ماذا بيك، ماذا بيك. ما تقلقش روحك، ما تقلقش روحك. من فضلك. معليش شاف، معليش، علمني برك ندير بيتزا، هذا ما كان. نحبس هذه الخدمه هذه، نولي انا شاف وخلاص. قعدوا بينا، جابونا غسلوا لهم في الماعين. كنا في الخلا. ماكيزا ماكيزا. سينا سينا، ما نجحتش. والله خير خير خير. بات لك واش عم بات لك؟ عندي وزير داخليه اخويا واقف معايا على الماعين، تسمى نونطرينيو كل يوم، رانا نونطرينيو. الماعن ديالي نغسلهم وحدي. هريسة نقيها وحدي، مايونيز نغسلها وحدي. Merci beaucoup pour cette invitation. J'ai pris énormément de plaisir. Ça m'a permis de voir mon ami Chouqi. Ça fait mon grand frère, خويا. Ça fait 4 mois ولا ما تشوفناش. هكذاك à peu près. Franchement, ça m'a في fait plaisir. L'émission الضربه الاخرى ما نعاودوش تلاقينا. ويغسل الماعين قدامي هكا. شاف. زعما. اخويا والله غير كل صباع بصنعه اخويا طارق، كل صباع بصنعه. وانا سما اللي مرتاح يدير هاد الصوالح، donc je m'en veux, je vais pas dormir. إيه non، هذاك هو ال principe خويا طارق، واش بك؟ طبعا عارف. اه واش نقول لكم، كي تغسلوا الماعن، كي تجوا تشلوهم، لازم تشلوهم مليح، ما تخليوش الصابون، parce que الصابون كي تخليوه ينشف ومن بعد يدير لكم شغل تبرقيع فوق طباسه وكذا. ودائما بداو غسلوا الكيسان هما الاولين، ومن بعد مور الكيسان الحديد، مور الحديد طباسه هكذا منا. وكي تشلو شلوا الكيسان الاولين ومن بعد الحديد ومن بعد هكذا. واش من l'expérience تاع la vaisselle؟ Non, bien، عندهم ما سخون ما بارد، c'est bien. لا لا، الحق والله ال karting c'était une sensation extraordinaire، هايله. Les prochains invités ان شاء الله في l'émission. Il faut qu'ils viennent sans hésiter. ما تراطيوهاش، ما تراطيوهاش، ما تراطيوهاش كاع. Franchement. C'est un grand plaisir والله. والله Défouler، تقصر، تضحك، تلعب، تزهى. Bon، تخلص عليك واحد فيكم تخلص عليه يدير la vaisselle، معليش، c'est Pas grave, mais c'est franchement, on a passé un bon moment. Eh oui، بعد نكونوا لحقنا نهايه العدد تاع اليوم. تلاقوا الاسبوع المقبل ان شاء الله، نفس التوقيت، نفس القناه. ما تنسوش تقدروا تواصلوا معنا عبر صفحه الفيسبوك، نستناو اقتراحاتكم، انتقاداتكم، مرحبا بكم على عين والراس. On va le découvrir tout de suite. باقي بالله ماكلتكم بين ايادي موسى، ما نغلطوش بيناتنا كاع. Jamais.